والميلنا يا ديار الخير بستان تسوى دنيا ما لها غير زايد والميلنا من بين عرب وعربان صدق النشامة وشامخين العوايد والميلنا من فزعة الناس عنوان تسريبها بكار ونوق شدايد والميلنا كل المعارف وبرهان نبني بها جيل على الخلق سايد والميلنا من رغوة البن فنيان بقناد يشفي عوق بالحيل شايد والميلنا شرع وبيصن وسكان ينافس القفال بزود زايد والميلنا منهاج نبني بهركان ونترك معاني ما لها من فوايد ونترك كلام تنسف هزة البان ويثير من الشبهات أقوال وايد ويثير من قول العرب كان ما كان في دارنا في يوم كنا قلايد نهج العرب في القول منطوق قرآن ولا خلافه قل ونقل بايد